Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية اللي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34، ولل double vitrage ب $75، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلكم إلا تستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها فيتامين A، فيتامين E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حرق سريع للدهون ومطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين مورينجا tea ب $24 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. مشكلة الشعر الزايد مشكلة بيعاني منها الرجال والسيدات، بس محلولة مع هالريموفر يلي بتشتغل على الخيط، وهيك بطريقة كتير سهلة بتخلصوا من الوبر أو من الشعر الزايد بالوجه، الحواجب والجسم. ما بتسبب جروح ولا حساسية ولا حتى وجع على عكس آلات إزالة الشعر. هالريموفر بتشتغل على الكهرباء ومزودة ب charger ومكوك خيط بضاين لمدة طويلة. هالريموفر سهلة الاستعمال، مش بحاجة لتستعملوا الخيط بإيدكن، بسهولة بتوضعوا مكوك الخيط على هالريموفر وهي كفيلة بأنه تقوم بعملية إزالة الشعر بكل سرعة وسهولة. مع هالريموفر صار فيكن توفروا على حالكن وجع عملية إزالة الشعر وحتى الجروح والحساسية يلي أغلبية مكانات إزالة الشعر بتسببن. ومش بس هيك، رح توفروا مصاري لأنه بس ب $32 رح تتخلصوا من الشعر أو الوبر بطريقة سريعة انتو بالبيت ومن دون ما تزوروا صالات التجميل. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب $32 بس، free delivery وين ما كنتوا بلبنان. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعطل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، كل ما نسحب الخيط أكتر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والاهم كمان انه ما بقى نعرض ايدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالادوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبوله بتفرم البندوره من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل مكسرات وحتى الجزر بتقطعه على شقف صغيرة من دون اي مجهود. باصبع واحد 3 4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبولة مكفولة لمدة سنتين وفيكن تحصلوا عليها ب $32. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر $26 بس، واصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. Royal Posture كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما عليكم تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. Dust cleaner هي adapter بخلينا نشفط الغبرة من أصعب المحلات يلي كتير بتعذبنا وبتاخد من وقتنا تنظفها. Dust cleaner بيوصل لكل الأماكن الصعبة، وصار فينا مثلا ننظف الجوارير المليانة غراض وعلب العدة من دون ما نفضيهم. Dust cleaner بتفوت بأضيق المحلات ومخارج الهواء ب AC البيت أو السيارة، لأنه مؤلف من tubes رفاع و flexible بينطعجوا حسب الحاجة. يعني dust cleaner بتفوت بكل المحلات يلي ال vacuum العادية مش قادرة توصلها. تنظيف البرادة والشوفاج وحتى ورا ال plant صار كتير سهل وهين. بتحصلوا عليها ب $18 بس. ما لكم الا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. Trusty Cane هي عصا للتعكيز كتير متطورة وسعرها بس $39، مصنوعة بطريقة لتريح الشخص وما تخليه يحس حاله إنه في شي منه قادر يعمله. رح قلكم كيف. أولاً معمولة من حديد وفينا نطولها ونقصرها مثل ما بدنا، بيوصل طولها minimum ل 80 سنتيمتر و maximum ل 93 سنتيمتر. ثانياً بيجي فيها ضوء متحرك لفوق ولتحت. ثالثاً بكعب العصا في 4 سندات لتوقف، هيك بيصير استعمالها أسهل بكتير وما بتعود توقع كل ما فلتت من الإيد، خاصة للأشخاص الكبار بالعمر لأن على أكيد رح يكون عندهم صعوبة إنه ينخوا ويلموا العصا. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 واحصلوا على Trusty Cane ب $39 free delivery وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.